نرحب ضيوفنا الكرام في هذا الحفل المبارك ونقول أهلا وسهلا ومرحبا. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا. ونقدم الدروع التذكارية لفضيلة الضيوف حفظهم الله وأكرمهم ورفع درجاتهم في أعلى عليين. शेख नदीम साहब को बुलाइए। शेख नदीम साहब। أرجو من فضيلة الشيخ القارئ المقري إبراهيم عبد العظيم الشكري حفظه الله أن يستلم ويتسلم هذا الدرع التذكاري من فضيلة الشيخ محمد نديم. قدم أرجو من فضيلة الشيخ القارئ المقري عبد الرحمن الغولي حفظه الله ويرعاه ورفع درجاته في أعلى عليين أن يتسلم هذه الدرة التذكارية من فضيلة الأخ محمد نديم. شيء واحد. هذه تراتر عمدة في هذه الحفلة. بارك الله فيكم. شكرا عبد العزيز.